السلام عليكم، DZ زكي نوتير معكم toujours. حبيت نوري لكم فقط الطرق العمومية والأرصفة، الفرق ما بين أرصفة في بلادنا وأرصفة في البلدان الأوروبية. شوفوا الفرق. التشجير، حنا عندنا مشكل مع التشجير. شوفوا فائدة تاع الشجرة، تعطي جمالية للمحيط، تظلل، تجيب العصافير، والناس يعني تجيها الفرجة. سبحان الله كي يشوفوا الطبيعة حاضرة في المدينة، ما كانش فرق بيناتهم وبيناتنا. أرضية كيما أرضيتنا، بنيان كيما بنياننا. الفرق الوحيد اللي خلى بلادهم تبان شابة هو هذا الاخضرار في وسط المدينة. هذه ماهيش يعني عاصمة ولا مدينة كبيرة، راهي إلا مدينة عادية، تعداد سكانها تقريبا مليون نسمة، ماهيش. هذا هو الفرق فقط. هذه رسالة الخونة تاع الجزائر الخضراء، الجزائر الخضراء. يا خويا انت تقدر توصل للمسؤولين وعندك يد ان شاء الله. ان شاء الله ربي يوفقك باش ترجع عنا طرقنا كيما هذوما، وبالتوفيق لكم والسلام عليكم.